نكمل ندير دائرة كامل بال les amandes effilées. بما انه استعملت ال pistache في الصحنين الاولين، donc هنا هذا قلت ما نحطش فيه pistache، نحط فيه les amandes effilées. والصحن الثاني ما صورتش التزيين ديالو هكا باش ما يجيش الفيديو بزاف طويل. نعرفوا انه التزيين دائما يشد الوقت. لو كان درت الصحون ثلاثة زينتهم امامكم هنا كان راح ياخذ لي بزاف الوقت ويجي الفيديو بزاف طويل. نكمل التزيين بزوج حبيبات تاع les dragées مكتوب فيهم دايما المولد النبوي الشريف، وراح نحط هنا ارباع تاع الجوز، يعني الحبة تاع الجوز مقسومة الى 4. اني زين.